نمشي نخلي كلشي على حاله. كتحسبهم top، كل واحد وفعاله، كل واحد رايو فيا عارف فين يديرو. عشرة الكل صدقوا غير كتب، ما عنديش الحل من ربي مكتوب. نعاشر النحل نتحمل الطوب، عارف شكون عشرت اجيب بلاد النوب. عاشرت اللي خان واللي بان واللي كان واللي بان واللي عان غير راسو. عاشرت السراقه والحراقه والبقباقه والسباقه واللحاقه للاخبار. عاشرت المديون والمعيون والمزيون والمغبون، ويل ويل ويل، صافي بلا ما نقول. ها ها هو. سديت الباب، ما بغيتش الصداع، ما بغيتش نفاق، ما بغيتش خداع. نقول السلام للي صان واللي باع. سير غير سير، صافي سد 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 سد، بغيت الضد ضد ضد وسير. سير غير سير، صافي سد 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 سد، بغيت الضد ضد ضد وسير. عشرة المنفوخ واللي يدوخ والمسلوخ والشكاك والحكاك والضحاك، لا صاحب لا عشير، كله باغي يطير. تمام. لا كبير لا صغير. 10 عشرة orange. يلا بسلامة يا ولاد النحس. 10 في 10. صافي هس، قطعنا الحس، ما بغيتش خداع. نقول السلام للي صان واللي باع. سير غير سير، صافي زد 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 زد، بغيت الضد ضد ضد وسير. سير غير سير، صافي زد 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 زد، بغيت الضد ضد ضد وسير. يلا بالسلامة يا ولاد النحس، صافي هس، قطعنا الحس. قطعنا الحس. اهلا اهلا ومرحبا. واجد للروبلة. عربي برغوش. عربي برغوش. شوف droite à gauche. à gauche. فامي شوبرا، خلي الدعوة في المحافل الكبرى، carabine و cartouche، عربوش نديروها contre. contre. طبعا تعرض. يا جوج وما جوج، ايت نوري بلا بورا، ندي 10 في la touche، c'est génétique الاورا، كاع طرجين ما نسمعوش الميدان في قد الذاكرة. كيتي كاع la zone بوسي بوب ولا اميرة، la bleue ولا la jaune، المهم كاين la bonne وبوزي مع mi corazón. عياني البني ادم، حط شاري في الامازون وصبعيات. بيميمي بيريمي بيريمي. نفري اموري على السريع، كلشي يلحقني في سريري، ما يغلطوش اخي واني كشيري، انا مشي سيري رد قلبي مشي مع ويدي اه. اه سيدي ربي استر عقايبي. اه. هضروا في الغيبي ويقولوا حرايبي، احلى l'image ديال ال courage. كل كيف يما ماما. جيني ضربه مقرايبي. ماما. والعربي عطاني في الشل الكايبي. لا لا. قالت لي انا جالك نبيع حدايدي، بدل بيزا. زاج الأمية كان لا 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 لا. لا لا لا. ماما ماما جدة ماما تركي الكشاري. إيه، مع هاد القوم تلاقيها تروح فوت عدي، never back down، لا بغا كاع العالم ضدي. شكون فيكم من ردي؟ نخمم حطي ديال خدي، لا انت لا هو لا انتوما، بونطا انا وحدي. معايا داوي ما نتمشى بيهم فوق الماء، عندكم لهجه مزعجه، ندير rap خلاص بالدارجه، العشرة عندها مواليها، صافي 4 سنين déjà، رد الوهر الماضي هذا كيما تبغي سميها، يقولوا اللي يقولوا محارب بشكيمات، نلعب في الدوري المحترف، مشي بين الرابطات، entourage وين تلقى ناس classe، متراطيش الصالات، وناس اللي دعمونا الشيطات، كل يوم convoqué la brigade، بريدي اللعب كور واعطي اللامة، بغاو يدمروا الشعب، بغاو يقطعوا علينا النعمة، تالبنا سواد السعد كي دير كيلو الساعة، كي راحة كي تلعب، عندك ما تشوف وتسمع، خويا تمني تبغي الصح، ضرب النح، تا واحد ما يستاهل وتا واحد ما يصلح، عندك تطيح في الفخ، الناس تداويك وتجرح، غير انسى تفرح، ترقد تخمم كي تصبح عليا. يا. مين يتصرع رد قلبي مشي مع عندي والدي. يا سيدي ربي استر عقايبي، اضرب قلبي ويقولوا حرايبي، احنا l'image ديال ال courage وكيرا. ماما ماما جدة عمتي خالتي تركي جدي برقوق. قالت لي انا جالك نبيع حدايدي. ماماش البحر مالا ماما جدة تركي كرغو كالرا France la France la France ماما ماما يو كومو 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 كلشي معانا يو يو. السلام عليكم مولاي علي بخير. disque ناضي صراحة، كيقيس المشاعر. Down، لا بغا كاع العالم ضدي، شكون فيكم الردي؟ خمم. خصوصا هذا المقطع. لا انت لا هو لا انتوما، بونطا انا واحد ضربه من قرايبي والعربي قاني في الشيل كايبي. قالت لي انا جالك نبيع حدايدي، بدل paysage، انا وياك في شط البحر. لا. لا. لا ماما. يا لالا ماما، يا لالا، yeah. مع هاد القوم تلاقيها تروح وتعدي، never back down، لا بغا كاع العالم ضدي، شكون فيكم الردي؟ خمم حط يدي على خدي، لا انت لا هو لا انتوما، بونطا انا وحدي. معايا داوي ما نتمشى بيهم فوق الماء، عندكم لهجه مزعجه، ندير راب بلاص بالدارجه، العشرة عندها مواليها، صافي 4 سنين déjà، رد الوهر الماضي، حتى كيما تبغي سميها، يقولوا اللي يقولوا. يا. حارب بالشكيمات. هادي في خاطر السي رشيد العزيز، خاطر المغاربة كاملين الحرار، سي منير المحترم طالب guest، هو من الله من التعليقات ديالو انسان واضح انه محترم جدا جدا. اذا غنكتموه ونخلوه يستافد. سنطرح عليه بعض الاسئله، اهمها: لماذا انت عندك عادي ان ترى اجدادك في المتاحف ترفع بها معنويات اللاعبين؟ فبالتالي كيفاش انت كجزائري اذا بغيتي ترفع نسولك واحد السؤال برك. نعم اخويا العزيز، تحياتي. واحد أخويا. السؤال برك، تحياتي. مرحبا. خويا. مرحبا يا اخو، مرحبا يا اخو، انا معك. وهي شكون هو طرح السؤال ديالك على خاطرك لاخواننا خوتنا. الاحفاد الوحيدين اللي مساخيط مع الشهداء ديالهم وكيسبوا الناس، شكون هما هادو؟ كيجيبوا السب والشتم للشهداء ديالهم وعندهم كل شيء شاهد، فهمتي؟ كل شيء شاهد، النساء، كل شيء. دابا انا بغيت نسولك، في قديم الزمان واش كانت المرأة كتهز السلاح وتحارب؟ ما كانش كتهز السلاح وتحارب. مازال اليوم 2026 ولينا كنشوفوا المرأة انها كتسوق الطيارات، تسوق، ممكن تسوق حتى طائرة حربية، ولكن في ذاك التاريخ لا. الزهرة بن بوعلي وحاسبة بن ياطا بنت بوعلي تا هي وخواتات وقيلا هادو. وكاين الشهيدة الشيخة ريميتي، هادي كانت الشيخة كتقول لهم زلق لي بشوية. ميلودة التي واحد الأغنية ديال ميلودة وفين كنتي ميلودة وفين درتي الوليد، ولدت شي ولد مع شي واحد يمكن ما رداتوش، هادي تا هي حاسبين الشهيدة. و واحد الاسم اخر مشى، ام حسن. هاد ام حسن تي كيقولوا لها انها كانت شهيده، ولكن من جينا نبحثوا في التاريخ لقينا هادو ماشي شهيدات. بلا ما نتكلموا على الصخرة ولا دابا هادو جدودهم فين كانوا ملي كانوا جداتهم شهيدات؟ جدودهم فين كانوا؟ كانوا حاضرين وباقا لدابا ليومنا هذا. والمشكلة دابا حنا كندويو على حاليا، هادشي راه طرا البارح اصاحبي، راه لا ماشي البارح ولا البارح، وما غنشوفوا، مازال غنشوفوا المناظر. السلام عليكم ايمان، مرحبا مرحبا، فتحي المايك اختي، فتحي فتحي. السلام عليكم، اهلا ايمان، ايمان تحياتي. المايك ايمان. هبطي ارتاحي يا ايمان، تا تسالي مع راسك، تا تلقاي فرصة وطلعي عندنا، مرحبا بك، نحن نرحب بالجميع. هاد منير هذا راه باين من التعليقات ديالو محترم، بلا ما تطلعوا، حيت باينة من التعليقات كيبان لك الانسان المحترم اللي عنده جواب واللي عنده اللي غيبقى يخرط علينا. نحن هنا نطالبكم بالاجابة على هذه الاسئله. علي هاد الدري صديقي شي بلاتي، شكيب شكيب كدا الحيده من الصداع. شوف شوف la liste اخويا العزيز، الا بانوا لك هذوك سميتو حلل معايا، انت راك عارف اش كاين، باش تشوف la liste، شوف القادمين الجدد، شوف الاخراج. فهمتك. حنا تمام. ماشي هدفنا، لانه مع جوارينا المنطقة خليه في الدار، فهمتي؟ افتح live وخلي المنطق في الدار. تماما. اخويا العزيز كيفاش انا اخويا العزيز انا غنمشي، انا مثلا غنكونوا مشاركين انا وياك في كاس العالم وديونا اخويا المتحف باش يطلعوا لي ال moral، واش في نظرك انت غيطلع لك ال moral اخويا رشيد وانت كتشوف هاد التصاور هادو اللي غتمشي للمونديال، غتمشي زعما تجيب شي نتيجه؟ لمن غتجيبها اصلا؟ اين هي البلاد اللي غتجيبها اللي سمحوا في هنا؟ فين كاين التساؤلات اخويا العزيز؟ واش هما قادة الثورة الستة اللي كنا دوينا عليهم وما احترموهمش؟ صح. ما كان قال لهم واحد المؤرخ تونسي ولا شنو، قال لي les clandestins، قال لي غير هايمين، قال لي غير هايمين فوق الارض بلا كواعط. وبالفعل ما كذبش. انا شفت واحد la vidéo كاين من غير الجماجم اللي في المتحف. نعم هناك اخويا رشيد. جماجم، شفت واحد la vidéo هناك جماجم من غير الجماجم اللي في المتحف، هناك جماجم الله اكبر. تحت الارض، اقسم بالله جماجم تحت الارض وفي دوك المجاري المياه، عرفتهم فهمتي، عرفتهم في عرفتهم. الصرف الصحي. وروبورتاج اخويا، روبورتاج فرنسي اخويا، هادشي راه كيضر اخويا. يقول لي انا حقا غيمشيو يديروا ليهم سميتو باش يمشيو يلعبوا كرة القدم، كأس العالم ولا رياضة ولا هادشي راه كيضر في الخاطر اصاحبي. راه حنا ضررنا اللي كمغاربة، اللي جدنا محمد الخامس رحمة الله عليه كان كيدافع، حنا مازال كندافعو رغم هاد الناس انهم ما يستاهلوش، هما كيصحاب لهم بلي راه حنا كنسبو المغاربة. هاكا المغاربة اشراف، ما يبغيش جارو يتهان. احنا بقى فينا الحال اخويا. واش هاد الناس هما كيضربوا؟ يا خويا العزيز. وعلى الاقل خويا عمر يديروا غير شي حاجة لداخل، غير الا داك النشيد يتبدل، لقد مضى وقت العتاب وطوينا الكتاب، وبزاف ديال الامور اخويا ما فهمتش. عرفتي انا راه ما مكونسونطريش معاك في ال live، لاحظتي علاش؟ عرفتك غادي انت صافي ديما داير live صافي. وغادي انت. المغربي ما مساليش. واش المغربي عنده الوقت باش يسالي ويطلق live ويبدا؟ المغربي ما مساليش، خدام وطالق live، كيتغدى وطالق live، ما مساليش. حنا تا شي هذا كنت كونسونطراو مزيان، اما اللايفات ديال النهار كيوالو. واصلا اخويا العزيز شحال ناقشناهم دابا؟ انا راه كناقشهم شي 4 سنين، نقدر نقول لك شي 5 سنين، بين 4 سنين و5 سنين. كاع الاسئلة اللي كنطرح عليهم وتقول جواب واحد جاوبوني عليه، داك الجواب اللي ممكن انا كمغربي نجاوب على اي سؤال. عندي تاريخ، عندي bagage، عندي ثقافة، عندي. المشكلة هو اين الجزائري من كل هذا؟ هذا هو التساؤل، لماذا ما كاينش مثقفين في الجزائر؟ هذا هو اللي السؤال المطروح. حنا غنبقاو نبحثوا عليكم، او انتم اللي خصكم تبينوا، تخرجوا شجعانكم الى وسائل التواصل الاجتماعي، انتم اللي خصكم تبينوا ثقافتكم، انتم اللي خصكم توضحوا للعالم ما هذا التاريخ العجيب. السلام عليكم. السلام تفضل عليكم. سيدي. مرحبا سيدي. راكم لاباس؟ الحمد لله سيدي العزيز، تحياتي، مرحبا. شكرا. جزائري خويا العزيز. واه نيش. مرحبا سيدي، مرحبا خويا العزيز. شتي الجولة ديال اللاعبين ديال المنتخب الجزائري في متحف باريس؟ بصح انا اللي ما فهمتهاش خويا، انتم تقولوا اودي المروكي ما يساليش ومنا وما عندهاش الوقت باش يدير live، وانتم لاهين بالجزائريين. طرحنا عليك سؤال ولا لا؟ ما طرحناش عليك سؤال. لا لا لا، هذا ماشي سؤال عيان، سؤال عيان. لا هذا لا يعطيني بالعكس. انا نظره على الذكاء تاعكم كي داير، شوف والله يا خويا هذا هو، غنقول لك هذا هو اكثر سؤال ممكن خصك تطرحه على نفسك انت كجزائري. دابا لاعب جزائري مر من هذيك الصورة. ما يهمنيش. افهمني. انت طرح سؤال على اللاعبين المغاربة. ما يهمكش، انا ما يهمكش. دابا هذه ناقلها الشروق، هذه التصويره كيصوروا اللاعبين ديال المنتخب الجزائري مارين من حدا هذه التصويره هذه. اللاعبين الجزائريين مروا من امامهم مبتسمين جدا، الابتسامة في وجوههم. هل في نظرك هذه عادية؟ واش نتوما وريتوهم التصاور باش ترفعوا من المعنويات ديالهم؟ يعني غيمشيو، هل هذا نوع من رفع المعنويات في نظرك هذا؟ تفكروا بجدودو. وانت زعما وانت صح كي راك تطرح هذا السؤال، زعما غادي نطيح لنا معنويات ولا غادي نطيح لا، ما قيمة انا الجزائر؟ كنقلب على اجوبه. لا ما يا كنقلب اخي، نطيح حتى شي واحد. قلب على الاجوبه، علاش راهم اعطيني يطردوكم جواب من دياركم مثلا؟ اعطيني جواب. علاه اليهود يجوا يبكوا عند الحيطان تاعكم مثلا؟ صاحبي، انا راه جدودي اللي حروا لي 2,800,000 متر مكعب، هما اللي خصني عليهم الاولويه. انا ندوز من حداهم ونبدا نبتسم، على الاقل بين الاحترام لهاد الناس. اسبانيا ديت لك 6 فهمت ومليون. اخويا العزيز؟ على لا. اسمعني مزيان. انت دابا لعاب جزائري مر من امام هاد الصورة وهو يبتسم، هل بان لك هاد الروح؟ فين هي الروح الوطنية؟ وهذا اللي غيمشي للمونديال هو شي في هاد النماذج. واش في نظرك هذا خليني نجاوبك. معنويات؟ خلي المايك مسدود، خلي المايك مسدود، خلي المايك مسدود باش نسولك باش تجاوب. غير تهضر. خلي المايك مسدود باش تجاوب. صاي سولتني. خلي المايك مسدود عاد غنسولك، باقي ما سولتكش. قول لي اليهود. صاحبي، ما تسخنش لك. واش بغيت تناقش معانا ولا بغيت تهبط؟ بغيت تهبط قول لي بغي نهبط ونهبط. علاه اليهود يطردوكم؟ صاحبي، ماشي انت اللي كتسير هنا. انت راه مالك والو السي شاكيب، انت راه كضيف والسي شاكيب. واش ممكن نسولك؟ فرنسا دابا شحال احتلاتكم؟ صافي، هذا السيد هذا استفدنا من، شكرا، الله يرحم الوالدين. حنا ما كون غير اسكت دابا، شوف، كون غير اسكت ياك، ويجاوبك يسولك، والله حتى غادي تجاوبو انت، اقسم بالله. الله يا خوتك كنت غنجاوبو بالله، يكون عام كيعرف يتناقش، سؤال جواب. واش انت مشيتي دزتي للعالم، دزتي للمغرب، ما بقيتيش باغي ترجع للجزائر حتى صاحبي؟ وانت باغي تسير ال live ديالي، انا طالع عندي ال live ديالو، باغي تسيرني؟ بلاتي نشوفوا هاد المدافع. حتى هو live. فتح انت live ونجيو لعندك حنايا ندافعوا على بلادنا. هانيه، راه هذا هو ال logique. السلام عليكم سي المدافع، مرحبا. السلام ورحمة الله. تحياتي خويا، مرحبا خويا. لاباس؟ الله يحفظك اسيدي، مرحبا. عرفنا براسك اخويا العزيز، جزائري مغربي؟ جزائري، باين بلي. تحياتي اخويا. وباش نعرفك اخويا العزيز، احنا كنأكدوا رايك في هذا الموضوع اخويا العزيز. واش من موضوع؟ زيارة اللاعبين الجزائريين ديال المنتخب لمتحف الإنسان. وين متحف الانسان؟ وين في؟ ها هو، هذه مأخوذة اخويا من أمريكا. نشرح لك. هذه مأخوذة من متحف، من صورة لمرور، راه هو ال tenue ديالو، كاين tenue ديال اللاعب الجزائري، هذه مزومينه على هذه الصورة. هذه الصورة مر من أمامها اللاعبون الجزائريون وهم مبتسمون، الابتسامة تظهر في وجوههم. وين موجود؟ ها كاينة في متحف الإنسان في باريس. واللاعبين راه في باريس ولا راه في؟ راه داوهم يشوفوا زعما هاد الصور قبل ما يمشيو لكاس العالم. واش اخويا شتي، واش انت ما مسوقش؟ خاطيك البالون ولا شنو؟ خاطيك بالون كيبان لي. لا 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 لا، انا متفرج البالون. هي ما متبعش المنتخب ديالك. دوك انا كنت نتفرج في تونس راه خسرت 5. لا، هادو اللاعبين ديال المنتخب الجزائري مشاو داروا جولة في متحف الانسان قبل ما يمشيو للمونديال. القناة انت جاي الرسمية. تقود لنا، انت جاي تقود لي، انت تقول لي راهم مشاو لمتحف الانسان، جاي تقود. لا لا، السؤال هو كيفاش اللعابه الجزائريين بداو كيضحكوا قدام هذه الصوره، هذا هو السؤال السي الجزائري. جات تلحس لي. ممكن تشرح لي علاش ابتسموا قدام هذه الصوره؟ على هذه الصوره، هذه الصورة واش الكلمة ديال قواده. واش هذه الصورة تدعو الى الابتسامة اخويا انت العزيز؟ قوة جاي توريني. قول لي واش هذه الصورة تستدعي انك تضحك قوة جاي توريني وتبتسم؟ قول لي، جاوبني. قول لي انت. هذا حاكي شكال. وريني. دابا هذا نسالي، شوف حاكي اللعاب. شكال نزلو هذا. شوف اللعابه ديالك ديال المنتخب كيبتسموا قدام هذه جاي الصوره. تقول لي. انت ما عندوش جواب، واش فهمتوا؟ ما عندوش جواب. لا. خصو لا. يطيح بغيت باش يعرف. وعرفتي شحال من سؤال عندنا ما كيجاوبوناش عليه، والاكثر والو راه اللي كيطلع في فمو هاد الكلمة ديال كنقود لي، تقود لي، كنقود ليهم، تقودوا ليهم، قودنا لفرنسا، وملي كيطلعوا جوج جزائريين وعاد كيبدا يقول الاخر انت يا قواد لفرنسا، انت جدك كان شكام ليها كان كيقود. ما فهمتش انا صح. ورشيد دابا هذا هو ال normal، الشيء ما تفهمش، هذا هو ال normal ديال الجزائر. فين عمرك فهمتي شي حاجة اخويا معاه؟ بالعكس، كون فهمتي اخويا راه غنخاف عليك، والله تنخاف عليك بالله مزال. هذا هو، ما كانش منها يا اخو. ها هو جي صديقنا العزيز، صافي رجعتي للميادين المملكة المغربية، صافي دابا راك ليا الثورة ومفجري الثورة، تراك كتفرح لي بالضحك، وترى تعمقنا صاحبي. تحياتي. لا جينجي الاول اللي كان كيطلع، ترى اول ami ديالي هو جينجي. عرفت والله يا ودي. وصراحة عندك هو الاول، يا ما انا وياه تكركير على هوكيستان. الثاني ما عقلتش واش انت ولا انت قبل الدرون، انت راشد انت قبل الدرون ياك؟ والله ما نكذب عليك، المهم انا قبل ما نفهم بلاتي طنجاوي ما ننساهش، هو يمكن والله اعلم واش هو الاول. هي مثل التفرويح انا وياك وكذا، تماك فين رشيد قبل، قال لك رشيد قبل. رشيد قبل من؟ ولكن لا انت ما كنتيش كتطلع معايا رشيد، لا انت ما كنتيش كتطلع معايا، انت كنت متفرج ياك؟ كنت متفرج وكنت كنلقاك بالمغرب الشريف وكنلقاك بطوب طوب والاخرى اسد الاطلس، اسد الاطلس قبل من الحب والسلام وقبل من النيفوتولوجيا، وراه كان عندي كونطات اخرين، انا راه خبير في les comptes، اللي بغى compte نعطيوه ماشي مشكل. رشيد الله الا بقيتي محافظ على ال compte ديالك سنين معلم، والله الا ما عليكش. وانا ولكن لا ما كنفتحش لايفات. راه انا علاش طول عندي ذاك ال compte الاولاني، حتى انا كما قلتي فاش ما كنفتح ولا نشوفوا التلمساني مغربي، واخ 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 ولا تنشوفوا التلمساني مغربي. السلام عليكم. السلام عليكم. تحياتي اخويا العزيز، مرحبا. الله يكبر بكم، كي راكم معايا؟ ملاح الحمد لله. غاية الله يحفظك. انت غاية بخير؟ لا لا غاية الحمد لله. وسميه زوينة صراحة، هي اللي عجبتني حتى خلاتني نطلعك. تلمساني مغربي. الاخرين تتغيظهم. واخويا تلمساني مغربي تتغيظهم تتمرضهم. وراه كتذكرهم بواحد الحقبة تاريخية، كتذكرهم بالماضي، كتسمعهم ضروري تلعب على الاعصاب وتلعب على العقلية وتلعب على بزاف. انت دابا ما يعرفوا فين يحطوك، ما غيعرفوا فين يحطوك. وتلوح message، لوح message ضروري معلم. حتى دابا كاين يعني خصك تكون هكو. رجعتها درون كي داير بخير جريلو الحمد لله. صوت فليبا وضاع عمر. مالك؟ التليفون تفروح. نعم تفروح. واش كنقول انا؟ الله يحفظك. علاش شي دابا مشاو لك شي 8 مع الكرة. تلمساني الصوت بعيد عندك اخويا العزيز، الصوت بعيد عندك. ما كتسمعنيش؟ دابا مزيان معلم. مزيان دابا مزيان. ماشي. سير تكلم. شكون انا؟ لا تلمساني مغربي. واش انت عايش في الجزائر ولا عايش في المغرب؟ عايش في الجزائر ولا عايش في المغرب تلمساني؟ ودابا شوف انا قاعد شوية على الفتنة، غير هي تقدر تبان لي شوية ناضج عقليا وكذا، راه غتفهم فين غنكون عايش. اييه في المغرب، حيت ما يمكنش تسمي راسك كما قلتي مغربي. لا انا من اللهجة ديالك، لا من اللهجة ديالك عرفتك راك مغربي، ولكن عطينا نسولوك. نقصروا بعضياتنا حنا ولاد البلاد في اللهجة ديالي. مرحبا. شوف عمر دابا شتي تلمساني راه تكلم فهمتو ياك، وتحياتي ليه. وشوف سبحان الله بانت لك تلمساني مغربي قلت لي مرحبا، يعني لو كان الهوكستاني ما غاديش يرحب به. هذه الحاجة جاوب عليها كتغيظو، وفي نفس الوقت شوف ويا كتغيظو وها وكيورك تيقول لي طلع، فهمتيني؟ ولكن انا منين فكرت، لا عمر انا فكرت انه ممكن، راك عارف الاسماء اللي كيطلعوا عندنا، حيت انا فكرت بعقلية واحد عندي منصة ممكن واحد يبغي يفهم. انا بغيت نسولو، الله يجازيكم بخير والله تتسمحوا لي بربي، اقسم لكم بالله تتسمحوا لي. اعوذ بالله نقول انا انا دابا في التيك توك تقريبا من 2000، من الكورونا، من 2021. كان عندي واحد الصديق ولا جوج اصدقاء، المهم كانوا بزاف، ولكن باش درت الغربال طلعوا لي غير شي ثلاثة ولا اربعة هما اللي لقيتهم خصمان، فهمتيني؟ انا في هادشي ديال المشاكل ديال المغاربة وطلع هبط وكذا وسب هذا وطلع هذا وهذا كيسب هذا وكيتجخطين بعضياتهم وكذا وكذا وكذا، مع واحد العقلية عندي شوية هكا ما قديش نكمل مع هذوك الناس. عطيت الاتجاه ديالي للكراغيله، وجهي عطيته للكراغيله، قلت هذاك الشيء اللي عندي voilà. ماشي مشكلة، ماشي مشكلة، كملها. عطوني واحد جوج دقائق، عندي واحد الضيف، اسمحوا لي وكملوا هضرتكم ترجع لعندكم بزاف. زيد. انا قلت لك انايا ما تسولش عليا المغاربة، تقدر تسول عليا ولا هذوك الجهة الاخرى. ايه ايه انا معاكم. والله الا كنعتقل ال live بشي طرق انا والله تنضحك، راه كون عاودت لكم اش وقع راه راك علام. وعمر سمع، واحد النهار كنتي قلتي لي قلب لي على واحد السيد، عقلتي عليها؟ اييه بلاتي ندير وصافي. لي اضافه بعدا. هو صافي درت صافي، لك. راه الدرون معانا راه كاين. صافي مرحبا خويتي لبسانه، مرحبا الله ودي. حنا راه équipe الحمد لله، راه اللي كيدخل لعندنا كيفهم ال concept ديالنا كيبقى معانا ديما automatiquement. علاش؟ حيت ما كنطيحو، ما سميتو ناس محترمين، كنجبدو مواضيع، كنعاملو بالمثل. طلعتي كنتي محترم تلقى الترحيب وتلقى النقاش هاتي فون وتلقى توماس خويا، توماس قرع الراس، قرع الراس. وجنيبه فون تحياتي توماس بخير. قرع الراس. راه شي وجنيبه سميات ولاو وجنيبه راه كيبانوا. ما شفتهاش كاع البارح مرة، تحياتي، ولكن ما طلقتوش لينا ال live، راه انتم اللي تتجمعونا صح. وانا راه اقسم بالله العلي العظيم ولقيت تنفتح بالله، ولكن راه خويا راه شتي راه كلشي. بغيتيني نصيفط لك السكرينات ديال اما كاينه 3 ايام كدا باق الدو عادي. المهم كنبانو بنت لك اختفيت ما اختفيتش ياك رشيد، كتلقاني هنا شوية، تلقاني هنا شوية، تلقاني عند لا، هذه باش كتعجبني كنقول وراه فين عندي عمر كونتاكت انت صحيح. كتبان راه لي، عندي شوف كنقول عمر فين وانت كتبان لي عمر، راه كتبان لك لحد شي message ياك. واخا ما نبانش لك راه عندي تليفون اخر كنخدم به des trucs. وال résultat راك شتيها قبيلة رشيد، راك شتي ال résultat بانت قدامك اخويا العزيز. هو تيفهمها الضرورة، فاهم الخطة، ها هو تكمله الخطة ديالو، حيت هو اصلا اللي عطانا الخطة، ولكن خسيرين ديفلوباو الحمد لله. والدليل دوك متابعه خويا فون توماس. رجعوا للاخ، اي واحد يلتحق بينا مرحبا به، سواء خصوصا المغاربة الحرار اللي عارفين الواقع الجزائري، يعني عارفين الداخل في الجزائر، يعاودوا لنا اسرار الجزائر باش نعرفوا، باش ننشروا الثقافة ديالهم ونشروا التراث ديالهم الحقيقي، باش يقلب علينا الهوكستاني، باش يقلب على راسه. السلام عليكم، انا رجعت خوتي. تحياتي، مرحبا. تحياتي. قولوا لي راه مشيت قضيتي واحد الميسيو جيت هانيين. مرحبا الله يحفظك، غنحتاجوك، فين غنحتاجوك. وفين كنا وفين مشينا. واخويا العزيز، واه. دابا انا السؤال اللي طرحته على الجزائريين دابا مشاو داو المنتخب ديالهم الى متحف الانسان. دابا انت بغيت ترفع المعنويات ديال المنتخب باش يمشي لكاس العالم يجيب نتيجة ايجابية، ياك؟ انت normalement غادي به المتحف الانسان، normalement غادي شي حاجة اللي غتطلع عليه ال moral، اللي غتطلع عليه يعني مشي انت غادي به لهذا المتحف ويشوف هاد المناظر. واش في نظرك هادي شي غترفع vrai. المعنويات ديال اللاعبين ولا غطيحهم؟ انا والله ما شفت هادشي اللي كان vrai، والله ما نعرفش. انا المهم تسمع. واخويا العزيز دابا هنايا في هاد اللقطة هادي الفوقانيه راه دازوا اللعابه ديال الجزائر، هادي راه مزوميه على التصويره اللي كانت l'arrière-plan ديالهم، دازوا من حدا وكيضحكوا اللاعبين ديال الجزائر. زومينا اللعيبة بان لينا هاد المنظر. انت كجزائري تخيل لاعب دولي، لاعب ديال المنتخب، تمر من هاد المنظر وانت كتضحك. واش هاد المنظر هذا ما يستاهلش انك توقف قدامه وتحلل وتناقش، تقول علاش جايبيني اصلا انا لهنا؟ شنو هو؟ باغيين نوصلوا واحد ال message انه راه. الجزائر ما عندهاش شي حاجة تفتخر بها سوى الثورة. هاد الثورة ها هي شنو الواقع ديالها، فهمت كيفاش؟ كي في نفس الوقت باغيين يبينوا ان الثورة ديالهم هي كل شيء، وفي نفس الوقت كيقصفوا ريوسهم بريوسهم، فهمتي القصة اخويا العزيز؟ عاد à part تصاور الاخرين راه دازو، كاينين تصاور اخرين اخويا العزيز وبدون ما يشعروا، فهمتي؟ هما ما شاعرينش، يعني القناة الرسمية ديالهم اللي نقلات. بلاتي دقيقة اخويا تلمساني نشوف هذا الاخ عبد الحق. السلام عليكم. سديت لك المايك. عليكم السلام، تحياتي، مرحبا. صباح خويا. الله يحفظك اسيدي العزيز، عرفنا براسك اخويا، مرحبا. انا جزائري خويا، من الجزائر خويا. تحياتي اخويا العزيز، سمعتي السؤال ياك؟ والله ما سمعت مليح، وبصح تعطيني مداخله دقيقة، عندي واحد المداخلة صغيرة. ودابا خصك تعطينا رايك الا جات على راح الى خاطرك. انت دابا اللعابه ديال المنتخب ديالك غادي للمونديال ياك؟ نعم خويا. الله يوفقهم ان شاء الله ويجيبوا المونديال ان شاء الله. دابا اللعابه ديال الجزائر مروا من هنا، من هاد حدا الصورة اللي الفوق اللي قدامك، وهم يبتسمون، يعني ال moral طالع. انت دابا في نظرك هل هذا المنظر كيستحق انك تبتسم على قبله؟ والله يا خويا العزيز غير اسمح لي بكل احتراماتي الكبيرة، السؤال تاعك ماهوش مفهوم شوية خو. خويا العزيز، اللاعبين الجزائريين مروا من هنا، من امام هذه الصورة في متحف الانسان. متحف الانسان بماذا يذكرك اخويا العزيز انت كجزائري؟ خلاص انا بديت نفهم خويا عزيز، بديت نفهم خويا، بديت نفهم فيك. ما خلاص. يعني المشكل فيك انت ماشي فيا انا اللي ما عرفتش نشرح. ماشي عاد كيما نفهموش حاجة وما فهمناش خويا عزيز. برافو. الانسان باش تحق كيما نقول نجاوبك على الحقيقة واش كاين. شغل هما كي شافوا هاد الصورة بداو يضحكوا. ما قلتش لك شافوها، هما مروا من امامها، يعني غيكونوا شافوا تصاور مثل هذه كثيرة. علاش كاين في متحف الانسان اخويا العزيز؟ عارف اش كاين في متحف الانسان في العاصمة باريس؟ على بالي واش كاين، على بالي واش كاين. ايوا راه باينة اخويا العزيز. ما رايك في هذا التصرف؟ صح، دوك كيما نقولوا اولته على الانسان باش يحكم الابتسامة هذيك، دوك ما تعرفش انت، ما تعرفش علاه ابتسموا. واقي ابتسموا كما نقولوا، شو كما نقولوا، exemple يشوفوا هاد الصورة راك معايا، ابتسموا كما نقولوا على النص تاعنا اللي ربحنا فرنسا. دوك الابتسامة، المشكل في الانسان كي يشوف هذيك الابتسامة بالسالب. انا نقدر نشوف واحد كما نقولوا ابتسم، نقول فرحان. وانت دابا سؤال، دابا اللاعبين الجزائريين غيكونوا شافوا امثال هذه الصورة بزاف ياك؟ في المتحف كاينين امثال هذه الصورة لا؟ ولا كاينين شي تصاور اخرين مضحكين؟ والله باش المتحف هذا خو يعني غيكونوا شافوا تصاور بزاف على هذه الطريقة. دابا في هذه الصورة بان لك انت شكون اللي منتصر في الحرب، واش الجزائر ولا فرنسا؟ دوك هنا في الصورة، في هذه الصورة انا مستعمرين، هنايا انا منهزمين، راك معايا، ولكن الاعمال بخواتمها. بخواتمها نعم. ولكن من دم بخواتمها، علاش بقات فرنسا كدير فيكم تجارب نووية من 62 ل 68؟ شوف خويا العزيز، دوك وعلاه بقات وعلاه ما بقاتش هكذا، كان كما نقولوا كان معاهدات وكان شروط هكذا، كان معاهدات وكان عندي واحد السؤال. السلام عليكم، عندي واحد السؤال الا ممكن. دابا عبد الحق، كون كان المنتخب المغربي والمغاربة ودخلوا شافوا هذا الشيء هذا ودخلوهم يضوء على، واش ماشي استفزاز هذاك؟ واش ما غنوضوش الصداع زعما؟ ما غاديش زعما نهضروا؟ ما غاديش نقولوا حشومه المنتخب ديالنا كيتبهدل قدام التصاور تما؟ واش هادشي داروه بالعاني؟ واش بغاو يستفزونا؟ واش هادو هما التساؤلات اللي غيكونوا في هاد القضية هادي؟ يعني ما غتكونش شي حاجة اخرى مازال غادي تبررها؟ كاين شي حاجة اخرى؟ هذه حاجة واه ما نقدر نجاوبك، parce que حاجة اللي ما صارتش ما غاديش نقول لك واش حاجة. لكن اللعابه ديالكم كان لهم يرفضوا، يقول لك انتم مدخلينا لهذا الشيء هذا، هذا الشيء راه كيستفزنا، هذا الشيء كتوريونا جدودنا، حنا مشدودين بالسناسل ومدوزين العذاب، راه استفزاز هذاك. بصح المنتخب راه تبهدل. هاد الصورة وين راهي؟ هاد الصورة في متحف الانسان هكذا. واخويا راه باينة من في متحف الانسان، راه غاديين يبتسمون اخويا العزيز، اللاعبين يبتسمون. وين متحف الانسان هذا؟ معليش، وين متحف الانسان هذا وين جاي؟ بلاصة مكانو تاع وين؟ en face مع برج ايفل، en face معاه شي برج ايفل، en face معاه. كاين متحف الانسان. واللاعبين الجزائريين شكون داهم اسمه المتحف هذا، شكون داهم؟ هذا هو السؤال، الله يرضي عليك. دابا بديتي تفكر اخويا عبد الله، شكون في نظرك اللي ممكن يكون صيفطهم المتحف الانسان؟ انا ما على باليش اللاعبين الجزائريين راحوا اسمه برج ايفل. نوريك الفيديو، نوريك الفيديو اخويا في القناة الرسمية الجزائرية. يا حمالدك ولي هنا، ربي يحفظك يا عزيز، ولي هنا. ونوريك اخويا العزيز، ما عنديش تليفون دابا، نوريك اخويا العزيز. اللعابه غاديين يبتسمون، وانا هاد الصورة هذه واخدينها من القناة الرسمية الجزائرية، حنا زومينا عليها. هذا المنظر مر من امامه اللاعبون الجزائريون. ما حنا كي نشوفوا الفيديو، نقولوا احسن، كي نشوفوا الفيديو نقولوا احسن. شوف، ولكن انا عندي سؤال واحد اخر لكم المغاربة، هاد الصورة التحتانيه تاع ال donkey، هذا تاع ال donkey اللي قال حنا عندنا النيف هكذا، شكون قام بدون شخصان؟ معليش، شكون قام بتصويره؟ شكون اللي يصوروا هذا؟ المغاربة ام الجزائريين؟ بغض النظر على اللي صوروا، انتم معروف عليكم انكم الانف عندكم، يعني تفتخرون بانفكم. اللي صوروا صاحبو خدام معاه تما نيت، علاش زعما ما غيصوروش العسكري في الجنود صاحبو؟ صح اخو، انت بغيتي تجيبها انت من المغرب. شوف خويا الكاميرا هذه وريها لي مصوره بهاد ال qualité هذه من المغرب. شوف خويا العزيز، شوف خويا العزيز، هو طفى هاد التصويره، سير اخويا، اكو تسمعوا هاد التصويره كي صوروها الجزائري عندها معنى، كي صوروها مغربي عندها معنى، كي صوروها واحد ni مغربي ni جزائري عندها معنى اخر. هاد التصويره خويا عبد الحق، دابا تبارك الله عليك، شوفي كيفاش فكرتي شكون اللي صور هاد التصويره ديال هاد الاخ الجزائري، ولكن ما استطعتيش تفكر علاش هذيك الصورة ديال الفوقانيه، علاش اخويا العزيز ما لاحظتيهاش؟ هذيك هي الصورة التي تحتاج ان تفكر فيها وتخدم هذا الذكاء اللي عطاك الله. بلاتي انا نقول لك، انا واش قلت لك، لانه بلاتي اخويا عبد الحق، حنا الصورة الفوقانيه علاش ما قريتيهاش بنفس التفكير اللي فكرتي فيها في الصورة؟ نسولوا مثلا على شكون اللي دار ديك الفعلة، شكون اللي احتل الاخر 132 سنة مثلا، الا طرحنا هذا السؤال هذا. شوف نشرح لك هنايا، نشرح لك الصورة الفوقانيه. الصورة الفوقانيه كان مستعمر، كاين شعب استعمره هذا المستعمر، فهمت، حب ينحيه كاع من الكره الارضية. الصورة هاد الصورة كتكون في فرنسا نلقاوها بحاجة، وكي تكون في الجزائر نلقاو بحاجة واحدة اخرى هكذا. ولكن دابا اللاعبين الجزائريين قاموا بزيارة هذه اللاعبين، يعني راه داخله، يعني داخل الجزائري فرنسي. تفضل. اين اللاعبين هنا؟ انا كي تمدي الفيديو نشوف اللاعبين الجزائريين، نشوف هذاك الفيديو. حنا ومشاهدنا ما عنديش دابا، بلاتي انا نقلب لك، يلا سير مشاهدنا، باغي تشوف الفيديو انا نوريه لك، يلا كمل الفكرة ديالك. صح، احنا كي نشوفوا الفيديو نلقاو الفيديو. اما التصويره تاع ال donkey هذه، هاد ال donkey هذا في الحدود هكذا. ما تعاودهاش الله يرضي عليك، هذيك الكلمة راه جزائري هذا اللي كتعاود عليه، الله يرضي عليك. او في الحدود، او في الحدود هذا اسمه. دابا انت l'accès وراه هذا راه كيفتخروا به الجزائريين، خصك تفتخر بها اخويا العزيز normalement. على من؟ بهذا الجندي الجزائري، لانه واقف في الحدود. هذا ماشي هذا في الحدود، هذا ال donkey الوطني تاع الجزائر راهو في الحدود. راه وراح اختار الكلمة، ما تسبش الجزائريين الله يهديك. شكون يسب الجزائريين؟ انت سبيتي جندي جزائري. وشكون اللي يسب؟ واش سبيت؟ قلتي عليه كذا وكذا بلا ما تعاودها. قلت ال donkey ال donkey الوطني، ماشي سبان. درك ماشي سبان، هذا ماشي سبان، درك. يلا سير، انا صحبتي قرية صحبتك كتقول donkey، سير يلا كمل. ماشي donkey، ماشي عاد donkey بالانجليزي، انا نهضر بالعربية. هذا ال donkey gendarme بالفرنسيه، gendarme بالعربية، ال donkey الوطني هذا واقف في الحدود. ما كان حتى واحد يهاوي يقابلو من هذيك الجهة، شكون يقابلو؟ اذا المغاربة. اذا هذه الصورة ماخوذة من واحد مغربي، مستحيل تكون ماخوذة من واحد جزائري. هكذا. هذا المغربي اللي قام بالصورة هذه. دابا انت دقيقة. اللي خدا الصورة وما intéressé ش بالصورة نفسها، ما رايك في الصورة؟ واش كتفتخر بالانف كما هو يفتخر به ولا لا؟ تفضل. الصراحة بلاتي اخوان الحق، بلاتي اخوان المغاربة، وركوا واحد شوية على التكبيس وال partage تفاعلا مع ال live، راكم عارفين بلا ما نشرحوا بزاف الهجوم الاخوان. تفاعلوا شوية مع ال live، الله يرحم الله يحفظك اخويا رشيد. خلي السي عبد الحق يكمل. كمل اخويا عبد الحق، مرحبا. هذا الانسان هذا اللي قال انا عندي النيف هكذا، شوف ماشي كان يقول انا عندي النيف، شكرا، حتى اسمع كلام من الجهة المقابلة باش قالوا انا عندي النيف. بلاتي اخويا عبد الحق. نعم. ها هما اللاعبين الجزائريين داخلين في القناة الرسمية. بلاتي يا اخويا ابعثي فيديو هذا حميمك، بعثه لي معليش حميمك، انا نوريه لك مباشرة من القناة الرسمية. بلاتي اصبر. ولي اصبر. هاللاعبين الجزائريين هما دخلوا للمتحف، هما من القناة الرسمية بعلم تاع الجزائر، بعلم تاع الجزائر، يعني القناة الرسمية. ها هما بعلم تاع الجزائر. بلاتي اصبر. ها هي بلاتي نحبسوا عند هادي. بلاتي ها التصاور، شتي بلاتي لو طاحت التصويره. شتي les photos اخويا العزيز، ها هما les photos، شتي والله ما هم يبانوا خويا، والله هم باين غير اللاعبين. بلاتي نوريك اللعابه. ها هي هادي كت présenter لهم هذاك الشيء اللي في التصاور ولا لا؟ ها اللعابه ديال الجزائر ولا ماشي؟ بلاتي شو سبحان الله. بلاتي جناها مع بلاتي نحبسوا عند هاد الصورة هادي. ياك اللعابه ديال الجزائر اخويا العزيز، راه شكون هذاك اللي من ورا الصورة؟ هذا المدرب ديال الجزائر ياك؟ نعم. بلاتي هذا الامير عبد القادر ياك؟ شتيه؟ نعم. يعني كاين التراث الجزائري، ما كاينش شي حاجة اخرى. بغيت نوريك هادي شتي، يعني الاستعمار، كلشي على الاستعمار الفرنسي في الجزائر. كاع التصاور اللي في هاد ال muséum على التصاور وكتشرح لهم، شي الاخت كتشرح لهم. بلاتي نزيدو شوية. هادي شنو هي اخويا العزيز مثلا التصويره اش كتعني بالنسبة لك انت؟ هذيك مثلا واسمو الجزائريين كانوا يدافعوا على بلادهم بالمدافع. لا بلاتي المدافع، خلي المدافع. انا كنسولك على هاد الصورة هادي مثلا، واش هي بالنسبة لك انت الجزائري عادية؟ شوف عمر هاد كامل دز جرو عنده ما نديرش ليه متابعه، كنعرفو جرو. دابا هادي في الجزائر ولا في فرنسا؟ التعليق هذا عرفتو، سبقو هو الاول. والله انت راه عندك ال modérateur. لا ما نقدرش نطلعو هاد كامل دز، ما عرفتش، ما كيعطينيش باش نطلعو، فهمتي؟ الله يرحمه اخويا. قبل كامل دز، قبل المتابعة. بلاتي انا باقي ما قبلتوش كامل دز. ها هو بلاتي نكملوا الفيديو عاد نرجعوا الله الله الله. حضر الهدايا. صافي اخويا العزيز، تتكمل انت الفيديو بطريقتك. ها هو المدرب ديال الجزائر كيشوف. عندك الصداع اخويا العزيز. بلاتي الامير عبد القادر، يعني على التصاور ديال الجزائر، اللعابه الجزائريين شيهم راه كيشوفوا في التصاور، يعني داروا جولة في معرض الانسان وفي القناة الرسمية الجزائرية. ها هي اخويا العزيز لا تقول شي حاجة، ها هي كتشرح ليهم، ها هي التصاور، ها المتحف، ها يعني اللاعبين الجزائريين كيستمتعوا، ها هي كتشرح ليهم. الامير عبد القادر. حيد داك الفيديو خويا عمر، حيد بلا ما نوريو، راه يمشي يقلب في الاذاعات ديالو، الاذاعة ديال المصلحة. صافي المهم راه وصلاتك ال message اخويا العزيز. صافي دابا ما عندكش الشك، بلاتي نوريك انا اصلا نختار شي تصويره مناسبة. تفضل السي عبد الحق، تفضل. بلاتي نطلع داك كامل. راه طلبت، راه accepté تو ما طلعش، accepté تو. السي عبد الحق تفضل. هاي هاي ها تشرح لهم. بلاتي بلاتي بلاتي، ناري ناري ناري، بلاتي غنوريكم واحد المنظر الاخوان. السي عبد الحق راه كنحتاجو منك تعلق على هذا الشيء. انا نوريك واحد التصويره شوية. بصح سمح لي، وكان واحد جزائري قال لك هذاك المتحف، قال لك هذاك المتحف جا في مقام الشهيد، قال لك ماشي تاع الانسان هذاك، parce que حنا ما رحناش لفرنسا اولاتها، حنا ما رحناش، شكون دانا لفرنسا؟ حنا ما رحناش لفرنسا، حنا رحنا لهولندا ماشي فرنسا. عا كنوريك انا، عا كنوريك. المغربي. شوف نساء جزائريات في نساء جزائريات، نعم نساء. شوف شوف ايامات الاستعمار، يعني ماذا يقصدون في بلاتي اخويا عمر، دابا في النظر ديالك السي عبد الحق في مقام الشهيد، في مقام الشهيد ندير هذوك الصور كيهينوا الجزائري ايام. يا اخو حنا الفريق الوطني ما راحش لفرنسا. السؤال ما كتجاوبش على السؤال اصاحبي. دابا انت قلتي واحد دار تعليق، بغيتي تتبع مول التعليق، واخا هاد الصور واش كاينين في مقام الشهيد؟ كاين في مقام الشهيد تصور هكذا، نعم كاين نعم. بحال هاد الشكل مربوطا بسلاسل، كاين بزاف تصاور هكذا، نعم كاين تصاور، كاين تصاور. نشاركوا يا نشاركوا. مرحبا يعقوب، تفضل اخويا. كاين الصور هكذا، نعم ايه كاين الصور يبينوا كما نقولوا يبينوا الاستدمار الفرنسي واش دار في الجزائريين. هذا هو المتحف. ايه يعني انت ملي غدير اللعابه ديالك اشنو غتستافد؟ واش غتطلع لهم ال moral ولا غتهبطوا لهم الدرون؟ خويا انا رسلت لك دابا خويا الدرون، رانا رسلت لك. المتحف كل انسان يروح له، ما يحبوا يروحوا المتحف. اين هو المشكل؟ الدرون ما عرفتش المشكل اللي عندك اخويا، الدرون هي تم الارسال. عندك شي مشكل الدرون؟ راه بلاتي نلغي ليه ونعاود انا نصيفط ليه. بلاتي فين انا نلغي ونعاود نصيفط ليه، خلي انت ما دير والو. الاخ عبد الحق انت كذبتي القضية اصلا ديال انهم ما مشاوش، وريناها لك ياك. علق لينا على ما راحوش المتحف تاع فرنسا خويا، ما راحوش المتحف تاع فرنسا، ما راحوش. فين مشى؟ ما سمعناش تاع فرنسا خويا. انا هو ما سمعت بلي راحوا لفرنسا، هاد البلاصة راحوا لهولندا. دابا هاد الصورة في نظرك اش كتعني؟ هاد الصورة اللي عندي في ال profil. هاد الصورة اللي تعني في ال profil داري بلي حنايا ما بعناش بلادنا لفرنسا، كانوا اعداء تاعنا، كنا مستعمرين من جهة الفرنسيين، ما كانوش صحابنا، ما كناش محمية حنايا، اه ما كانوش صحابنا، كانوا اعداء. انك شكون اللي هنا واكل العصا؟ واش الفرنسي اللي شاد يمكن الجزائري لا ولا العكس صحيح؟ يا اخي العزيز، شكون هذاك اللي لابس البرنوس؟ شكون هذاك اللي لابس البرنوس؟ فرنسي كيبان لي. انا نقول لك سميتو فرانسوا ميتيرون. انا نقول لك حتى النبي عليه الصلاة والسلام كانوا يضربوا قريش. ممكن نشاركوا النقاش؟ تفضل اخويا العزيز، تفضل اخويا. شكرا شكرا. على الجزائري يفيق لان الكذبة سالات. الا ما بغيتش، الا انت كجزائري ما بغيتيش تصدقها، راه في الحقيقة هي سالات. حنا ما كناش اصدقاء والمغرب كان محميه. اسمع الجزائري، الاتفاقية اللي غيدير المغرب مع فرنسا ما ديرها مع حتى شي دولة، ديرها مع جوج ديال الدول كانت معها حروب وكان معها تاريخ دموي. دابا انت الجزائري اللي قريتيها، اللي كبرتي في هذه الكذبه، وحنا الرجال. مرحبا. وحنا لدرجة باش تعرف القمه ديال الوقاحه، القمه ديال النداله. 60 سنة هما تيكذبوا عليكم، ملف الذاكره، ملف الذاكره، وفرنسا دات لنا الارشيف. مع الاسف هذاك الارشيف غادي يخرج، غادي يخرجوه المغاربة وغيكون صدمة على الجزائريين، وبحجم الصدمة ما عندهم غير ينتقلوا بان الجزائر مستهدفه منذ قرون، الجزائر عليها المؤامرة ومستهدفه منذ قرون. شنو غتقول الجزائري انت؟ شنو غتقول؟ شنو غتقول بان تعرف بانك اليومنا هذا انت مقاطعه فرنسية؟ شنو غتقول؟ اسمح لي يا يعقوب واحد الدقيقه، الله يسهل عليك. وريتوه الفيديو، شافوه ولا ما شافوش؟ وريناه اخويا وانا كنقلب عليه عاوتاني. شاف التصاور والسلاسل وداك الشيء، ما شافوش ولا؟ شاف شاف. وعلاش كتكذب فينا عبد الحق وكتقول مستحيل من المستحيل وهذا، وشوية وليت كنسمعك كتقول راه كاينين عبد الله بحال هكا صاحبي، راه كاينين. انا صاحبي تشقلبان هذا. انا تكلمت، الا كان الجزائري عنده جوج منين تيسمع، راني تكلمت على واحد وريناه اخويا يعقوب، راه وريناه داك الشيء. لا لا لا، انا غنتكلم على واحد، بغيت دقيقة. لا يعقوب خويا يعقوب غير فهم ال concept. نكمل الفكرة ديالي، فهم ال concept اصاحبي، غتبقى غادي في الفكرة، غتبقى تهضر طويل. خلينا شادينو محصلينو دابا في هذه اللقطة هذه، لان السيد كذبنا ومشيت انا كنتقلب على الفيديو وطفى لي التليفون وضربت تماره ديال بصح. يا يعقوب خصك تفهمني. عطوني نختم فيه 30 ثانية. لا خويا يعقوب ما غاتختمش، لا ما غاتختمش، خليني نشد خونا هذا اللي قال لك حنا كذاب. اش بان لك السي عبد الحق؟ يعقوب دقيقة الله يرحم الوالدين اخويا يعقوب باش جاوب عبد الحق، جاوب راه وقفنا مغربي باش تهضر. جاوب لا غنجاوب، ما سوقكش، ما دا في كرك، ما سوقكش، جاوب. واش كاين داكشي ولا ما كاينش؟ اغلق باش نجاوبوا على خطا. يلا انا غنغلق، يلا زين. يا خويا العزيز، هاد الصورة كاينة في المتحف في الجزائر في مقام الشهيد هكذا. حنا الفريق الوطني ماشي لفرنسا، الفريق الوطني راح الى هولندا، وهاد الصورة ولا معنى، لا معنى للمكان ولا الزمان. صح، اللعابه ديال المنتخب الجزائري تعرضوا للارهاب النفسي من شافوا دوك التصاور. والسلام عليكم ورحمة الله. كان في فرنسا او لا في بوركينا فاسو او لا في الموزمبيق او لا في افريقيا او لا في الصين، فهناك صور لارشيف حقيقي تاريخي كان كيبين بانكم كنتم محقورين مدلولين. المنتخب الجزائري خاصو طاقة، خاصو ال motivation، خاص l'esprit ديالو يكون فهمتي حي باش انه يمشي يلعب في واحد الدولة اللي هي امريكان وغيلعب كاس العالم. خاص l'esprit ديالو تكون موجودة، هذا يكون لعاب فهمتي كتفرحو، كتلعب ليه على النفسية ديالو، كدير المسائل اللي كينشط فيها سواء رياضية او لا بحرية او لا سمائيه او لا. اما باش دير بقى توريه في التصاور ديال جدود ومشدودين بالسناسل، فهذا كيتسمى استفزاز. كيف ما قلت لك في الديبار، كذبتينا قلتي لا ما كاينينش اللعابه، ما يمكنش اللعابه يشوفوا التصاور. كذبتينا قلتي لا ما كايناش هذه الزيارة. حنا كنثبتوا لك بان المغاربة شي حاجة يا المغربي الدرون ما كنستفزوش. حنا كيف ما كديروا نتوما كتبقاو تصنعوا في الخرطي باش تبقاو تستفزوا المغربي، حنا ما كنستفزوكمش، حطوا لكم الحقائق ديالكم كيستفزوكم، التاريخ ديالك كيستفزك. اشي الدرون انا بلاتي دقيقة عبد الحق، دقيقة. خوتي مكتوب من تحت، مكتوب من تحت، شوف بلاتي تا بلاتي يا صاحبي، بلاتي الله يجازيك بخير. دابا الدرون بغيتو ولا السلام عليكم بعدا. الدرون ويعقوب المنصور وعمر، باش تفهموا انهم اللي ما عنده هوية في التاريخ ملي كيبغي يدير ال motivation لشي عنصر من العناصر ديالو، سواء كان منتخب وطني ولا كان في الجيش ولا كذا، لأن تاريخ الجزائر فيه فقط الانبطاح والانكسار والانهزام، ليس لديه وثيقة، لا صورة ولا وثيقة تاريخية ولكن أنه لا يعقوب منصور الله يفتح عليك، تؤكد أنه انتصر في يوم من الأيام على دولة ولا على جيش ولا كذا. أنا نعطيكم مثال في كأس العالم اللي وصلنا فيه لل demi-finale. عقلتوا فاش ربحنا إسبانيا، وملي ربحنا إسبانيا كنا غادي نتلاقاو مع البرتغال. المغاربة في التيك توك كلهم كانوا يذكرون اللعابة أو اللاعبين المغاربة بمعركة وادي المخازن حينما انتصرت الإمبراطورية المغربية على الإمبراطورية البرتغالية وقتلت ملكها. هانتوما بغيتو ديروا ال motivation ديال اللعابة ديالكم باش يمشيو يديروا شي كأس العالم يكون زوين، خصك ديروا بشي انتصار، ماشي بالإذلال والمهانة والهزيمة والانبطاح. السلام عليكم، تفضل اخويا يعقوب. معليش نهضر خوتي. بلاتي صبر اصاحبي، بلاتي خص يعقوب يهضر اخا عبد الحق وتجي صبر اصاحبي. انا مخاطعني مغربي ما بغيتش ندخل معاه في جدال. الله يسهل عليك يا يعقوب، الله يحفظك. عنده concept من حقه عنده شاد، ما نجيش نهرس ليه ال rythme، واش انا ما غنطولش. ودابا هما السؤالين. او الثلاث اسئلة اللي مطروحين باينين. السؤال الاول هو الارشيف الجزائري مدل بكل صدق، بالعكس عار عار، هذه الحقيقة. تاريخ الجزائر او تاريخ الجزائري هو عار. ولكن السؤال الثاني، هما بانين الدولة على هذه الكذبة، الكذبة ديال الشهداء وحنا الرجال وكنا عبيد وكانت ظلمنا فرنسا وبنينا الدولة. ولكن الحقيقة بان الدولة مبنية على الخرطي، مبنية على الكذوب. والسؤال الثالث، اليوم اللعبة انتهات، اليوم اللعبة انتهات بكل صدق. حتى ذاك الاخر ما باش من يسير الجزائر الى الفرانات ويحبس على الاقل باش ينجي الواسطي او ساكن الحدود الموروثة على الاستعمار من القديم، ما دارهاش النظام الجزائري. فرنسا غدا بهم ما كاينش، كتلعب بهم لاخر رمق. وما وقع في مالي وما هو هنا وهنا وهنا تيبين بان النظام الجزائري ما على بالوش باي جزائري، ومازال جزائري مسكين بحال هذا تيطلع وتيتكلم على الحماية وانتم محمية وحنا الرجال. يا ودي الله يهديك، راه الجزائري والرجله نقيضين ما كيتلاقاوش. الا كنكذبوا عليكم 60 سنة في الجزائر، العالم كله راه فيه واحد التاريخ اخر. ما عندك غير حل واحد، تقول بان الجزائر مستهدفه منذ قرون. اما الحقيقة راه نعاود نكررها، مدلة خاي عار. تحياتي. حاق انا سمعت لكم، انا سمعت لكم. اولتها في الفيديو هذا هو مكتوب المتحف الوطني، حاجة الاولانية هذا واحد المتحف الوطني. اما انتم شنو ديروا جاتكم كداوهم الشهداء هكذا. اولته احنا كما نقولوا الشعب الجزائري على بالهم سياسة النظام عبد الحق، حنا كنديروا انتقاد خليني نكمل النظام ديالكم، خليني نكمل معليش، انتم هضرتوا سمعناكم. بشوية عليك بشوية عليك بشوية عليك. نكمل معليش، نكمل اخي، نكمل normal. هذا هما ابناء الشهداء، تفكرهم بالشهداء. اما انتم لعبتوا مع اسبانيا وكان داوكم لسبته وميليه باش يديروا لكم القلب، سبته وميليه باش يديروا لكم القلب، الموضوع صاحبي ماشي يديوكم الشطاحه تشطحوا. خليك من سبته ومليليه بعنا بيكالا بعنا، خليك من سبته ومليليه بلاتي. عاد هذاك كنعرفوك عبد الحق كليتي العصا صافي. عندي واحد السؤال الجزائري، كيفاش الجزائري اي جزائري تفسر لي انا تلعب مع هولندا تيبان بان ما عندكش منتخب، نفس المشاكل اللي تقصيتي مع contre نيجيريا، الشوارع اللي كانوا عندك في الماتش مع نيجيريا في كاس افريقيا هما اللي كانوا في première mi-temps مع هولندا. ومع العلم بان الهولنديين تيجربوا match amical، جايبين فرقه ضعيفة يجربوا فيها شوارع، ولكن قدر الله ان تربح وتنفخ لك الفرفاره وتمشي بهذاك المنتخب للمونديال باش انا سيدك المغربي نتفرج فيه ونضحك عليه. اسمعتي يا بوصبع؟ ومن فوق هذا الشيء كله المغربي زاد مرتبه حيت انت ربحتي هولندا. يا سلام. واليوم المصريين تا هما يديروا شي نتيجة وغنمشيو للمونديال وغنتفرجوا، ياك الكولاسه والقوجعه. يلا بينوا لي اليوم. اللهم مسدك اولدي لا حاط الراية ديال المغرب وكتشجع سيادك، كلكم هاد ركبوا الطيارة نتوما الاولين ديك الساعة تفرجوا. والتشتيره هادشي كامل اخويا العزيز يعقوب راه على قبل ما تيقناش ان المنتخب الجزائري مثل. واش في نظرك هادشي غيرفع ال moral؟ منين نشوف انا بحال التصاور غنمشي لكاس العالم. عمر كلشي عندهم بالمقلوب، هما كيبغيو موتيفيو باش يموتيفي، راه ما عندوش في التاريخ انتصار، لا الاخوان في التاريخ شي انتصار باش يموتيفي فيه. لا الاخوان باني الدولة على هذا الشيء اصاحبي، باني الدولة على الشهداء اصاحبي، وباني بان فرنسا دارت لينا وفرنسا دارت لينا وفرنسا. واحد طلع وهبط، الى قدرتي عشوائي تهبط وتشوف واش كاين شي واحد طاح سابق. مازال ما يبانش دابا. حيد الفيديو راه كيحيد لك حضر الهدايا. عرفت راه ما خصكش تفوت 30 ثانية وانت كتبين الفيديو. دير 29 الماتش. بوصبع انا نبقى نوريه في الفيديو انا يمشيو ليا الهدايا. خلي بوصبع بغا راه فاهم، باغي يبدا. صافي الله يحفظك ومجنب. مرقنا حنا حيدنا عشوائي، حنا ورينا البنادم هذيك الثقة في التمثيل ديال الكذوب. عرفتي كيفاش عبر بها هو فاش قال لك لا ما كانش ما كايناش هادي وين هادي، وريني الفيديو يرحم لك الوالدين الله يرحم باباك ما بعث لي الفيديو فهمتي. دار لينا الدراما هنا مزيان، فهمتي، لعب لينا السينما الدراماتيكيه ديال الله والحق. وإلا كان عارفها بانها كاينه ومثل هكاك فراه مصيبة كحلة، لانه هما اغلبية دايرين هكاك كيكونوا عارفين الحقيقة وكيمثل لك بكل انواع التمثيل وبكل مساطير التمثيل واساسيات وكاع داك الشيء كيديروا باش يكتب عليك. دابا هذا ها انت شوف كيفاش مثل، كيفاش لعب لينا هذاك مسكين مظلوم. ملي وريناه الفيديو بغى يسق لينا على المتحف ديال فرنسا، ملي قلنا ليه المهم سوا متحف فرنسا سوا ما هذا اللعابه راه كيتعرضوا للضغط النفسي، قال لك كاينين دوك التصاور عندنا. علاش ما يقولش من الاول هادي دوك التصاور راه كاينين عندنا في بلادنا حنا راه كيشوفوهم بلا ما نمشيو حتى للمتحف. لا هو بغى يلعب لينا هو الفراشات والبراءة وما نقيين زعما وملائكة. دابا جاوبني الدرون، علاش داوهم المتحف؟ درون علاش داوهم المتحف؟ علاش داوهم المتحف؟ لانهم باش نيتي يموتيفيوهم، عارفينهم غادي يبهدلوا. ما لعبيش مع فرنسا هما، ما لعبيش مع فرنسا. شوف كاع صاحبي، شوف كون كانوا لاعبين الافتتاح مع فرنسا غتجي تقول لهم وشوفوا هاد الفرنسيين اش داروا لينا لجدودنا، راه خصنا نديروا ليهم، وانتم اصلا ما لاعبينش مع فرنسا اصلا. انت كيوريوك دابا. عرفتي شنو هو السؤال الخطير؟ لا فكرت غنساها، لا غنساها، هذه خطيرة هذه حداث دابا في ال live. عرفتي شكون هو السؤال الخطير ديال بصح اللي دار عمر؟ سول داك الجزائري قال لي شكون اللي نظم هذه القضية ديال انه عطى هذه الفكرة ديال المنتخب الجزائري دو لذاك المتحف، شكون اللي عطى؟ قال لي الاخر الجزائري شكون اللي دار هذه القضية؟ ما يمكنش. قال لي عمر، قال لي راه داكشي اللي كنبحثوا حتى حنا نيت، شكون هذا اللي طاحت عليه هذه الفكرة ديال المنتخب؟ ونزيد نطرح عليك على هذا السؤال، شكون هذا اللي عنده هذا l'esprit ديال l'ingénierie ديال ال management انه ماشي management نفسي نفسي. تفضل يا يعقوب، تفضل اخويا. نفس السؤال، علاش ملي تيبغيو يديروا شي حاجة ما تيعرفوش؟ كلشي عندهم مشوه لدرجة بان حتى البروتوكول يعني الرسمي مازال الرسمي يعني يحطوا فيه الكاوكاو ولا يا ودي. شوف يعقوب، شفتوا هاد كريم هذا، شفتوا هاد كريم الدراري؟ دابا نشوفوا، دابا يعني شكون اللي شي يعقوب بلاتي نشوف واحد خونا راه بغى ينشر string في السطح. تكلم كريم، بغيتيش تتكلم؟ قال اللي كنقولوا الدراري bloqué هذاك كريم دابا نيت bloqué، راه كاينه الهنده. دابا الاخوان لنفرض كون كانوا لاعبين مع دابا شوفوا تصوروا معايا، دابا كون كانوا لاعبين مع فرنسا ندوزوها لهم الدرون، نقولوا راه لاعبين مع فرنسا، لاعبين مع العدو، راه غادي. لان ملي لعبنا ال demi-finale مع contre فرنسا، ملي لعبنا ال demi-finale، لا بلاتي، ملي لعبنا ال demi-finale مع فرنسا كان فرنساوي. والاخوان نظموا الكلمة راكم ما بيناتكم. شوف دابا كون كان لاعب مع فرنسا غادي نقولوا كاين سبب، اييه نديهم المتحف نوريهم كيفاش كانوا كيتعاملوا مع جدودنا وكيفاش كان جدودنا مساكن عاناو هاد الفرنسيين خصنا. وانت اولا ما لعبش مع فرنسا، ديتيه المتحف بغيتي تموتيفي، اصلا هما غادي يتقصاو وغادي نتلاقاو حنا مع فرنسا وغادي يشجعوا فرنسا. رغم ان فرنسا دايرة فيهم هادشي. قال لهم عقلوا على الخير، لا راه قالوا لهم عقلوا على الخير ديال الشهداء، عندكم تحرقوا في ميريكان، رجعوا الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا جدودكم كيتعذبوا على هاد البلاد، رجعوا عندكم تحرقوها. ربي الله يلا. ما لعبينش في ميريكان، ما لعبينش في ميريكان الدور الاول تنظن. والله ما عرفت انا صراحة. ما لعبينش في ميريكان، وما لعبنا كندا ولا في المكسيك. وقال لاعبين في المكسيك. ناري لا لاعبين في المكسيك، هو كلاهم خلع بعدا في الماتش. لاعبين في المكسيك تنظن صديقي العزيز. تاكدوا الاخوان، تاكدوا لاعبين في المكسيك، لانهم كانوا تيشكيو الله يجعلهم يلعبوا في جهنم. لا حيت انا طحت في فيديو، بالصدفة، ما كنتش في راسي، تيشكيو والكولاسه والقوجعه وصلت حتى الفيفا. علاش المغرب يعطيوه الميريكان ويعطيوه سوايع مناسبة وحنا يلوحونا للمكسيك تنظن. مزيان اللي لاحوا المكسيك. قول لي راه ما راناش كيف كيف عباد الله. مزيان اللي لاحوا الميريكان دابا. هذه اول مرة كنعرفها. الكولاسه الكولاسه. عرفتي واحد الفيديو شفت اليوم. قجع. عرفتي دوك الترانات ديال المترو اللي كاينين في نيويورك وكاينين في امريكان، كلهم صبغوهم بالرايات ديال المغرب. راه تصط يصف زكاره الفرق عليا المرارة ديال العديان. لا والله الا شوف، والله الا الجزائري دابا الجمهور ديالهم والله ما يقد يدير شي لعبه في المكسيك، زعما ديك الطيران وبدا يهزوا داك ال baffle ويبداو يغنيو، والله تيشدوهم دوك المكسيكيين يوريهم منين السلام عليكم. السلام اختي بوجين. لا انتم ما اخباركمش، وراه منين انت قال لهم ترامب حتى واحد ما يوصلني، قال لهم فهاد افريقيا اللعينه من غير المغرب اللي غتلعب عندي. والمكسيكيين عندهم مع الطاسه والشطيح، الدين ديالهم القص والمزيكا والشطيح، يا ناري على بوصبه. واش ما شفتوش الاستقبال اللي تستقبلوا اللاعبين به بالورد، اللاعبين ديال المغاربة ديال المغرب زعما؟ الجمهور اللي كيتفرج فيهم في l'entraînement، الموكب ديال الجمهور اللي كتشوفي بيكوبات ديال الميريكان قدهم قد السخط، كلهم مصبوغين بداك الشيء ديال المغرب، المتروات ديال السطات، الترانات، هذوك المتروات اللي كنشوفوا في المسلسلات. واخويا يعز من يشاء ويذل من الله العظيم اصاحبي، انا تصدمت في المتروات والله العظيم. وشي وحدين بداو الغيط من دابا، علاش المغرب وعلاش الحسد والغيرة؟ حنا داكشي اللي بغينا، خليهم يتفرقعوا، خليهم هنا غادي يعرفوا ريوسهم الوزن ديالهم كيفاش. ربي اللي عطانا الوزن. وحتى كرويا ياك. امريكا فرحانة بالبلاد اللي اعترفت بها، واش راه ما عارفينش كيفاش كيشوفوا الناس. لا حتى غير خلينا حتى كرويا ياك، شحال هما تيلغطوا فولاسه والعوجاجه والمصريين والكراغله. احنا غاديين للمونديال ونتفرجوا. وخايفين منا المنتخبات، احنا ما خايفينش منهم، البرازيل خايفة منا. الكرغولي غادي، الكراغله غادي المنتخب، المصريين غادي المنتخب. هو نتفرجوا دابا ولاد الجزائريه. ودابا راه في اخباركم الاخوان، راه في اخباركم دابا الكراغله وهذا المصريين هذوك تعادلوا مع الصبليون، الفراغله تعادلوا، ربحوا هولندا. عرفتي دابا راه خصك تفهموا بانه المنتخبات الاوروبية في المباريات الاعدادية راه ما كتبينش الاوراق ديالها، حتى دابا غادي يطيحوا المعقول في ال coupe du monde. المصريين راجعين هما الاولين، الفراغله راجعين حتى هما. ها انتم المغرب هو اللي كيتقارب مع الاخوان، راه وصل انذار ليعقوب. عقلوا عليها، انتم عقلوا عليها في هذا النهار، الفراغله غادي يرجعوا هما الاولين، غيرجعوا في اول طياره. انا فين قلتها لكم ما هو. بلاتي بلاتي، راه يعقوب جا. انا معك، بلاتي الاخوان بردوا شوية السوق. عرفتي اش غنديروا دابا؟ اطلق مزيكا، اطلق مزيكا، اطلق مزيكا. غريلو غريلو، لا لا غريلو، لا غريلو يصيفط طريق البكار. يلا سكتوا المايك، سكتوا المايك. راه الشرشمانه اللي خرجت البارحه. هادو خليهم تنفاجئوا. انتفضت. ديما طيح، ديما طيحه يعقوب. شوف الدرون، خليهم تنفاجئهم بديك المواهب ديالنا، دوك راه مازال غنكتشفوا شخصيات. ذكرهم دابا كاين غريلو وغريلا. بلاتي عمر ويعقوب، يعقوب راه انا دهنت عند عمر، راه طلعت فهماتولوجي وانا نطيح، راه حضي راسك بما طلع عند عمر، حضي راسك. راه والله الا يلا طلقوا شي موسيقى. واش تخدم بالله، يلا سيروا سدوا المايك. لا تبقى سميت. واجد للروبلة عربي برهوش سني ضارب دوبلة، نشوف droite à gauche، باقي على الصومي شوبرا، خلي الدعوة في المحافل الكبرى، carabine و cartouche، عربوش نديروها contre بابا عروش، ماشي la Cosa Nostra، يا جوج وما جوج، عيط نوري بلا بورا، ندي 10 في la touche، c'est génétique الاورا، كاع طرشين ما نسمعوش الميدان في قد. وتوش يا مامي توش. خاطر الخواطر اللي طالبين خاطر كاع الخواطر، خاطر المشاعر. سيرتك من البريري. اميري. عزيزة شوية قبل ما سريع كشي يلحقني في سريري، ما يغلطوكش اخي واني كشيري انا مشي سيري. رد قلبي مشي مع والدي، سيدي ربي استر عقايبي، هضروا في الغيبي ويقولوا حرايبي، كحنا ليماج دير الكوراج لو كان الزهر ماما توجور تجيني ضربه من قرايبي، والعربي عطاني في الشل الكايبي، قالت لي انا جالك نبيع حدايدي، بدل البيزاج انا وياك في شط البحر. هلالا هلالا ماما هلالا. Yeah. مع القوم تلاقيها تروح وتعدي، never back down لا بغا كاع العالم ضدي، شكون فيكم من ردي نخمم حط يدي على خدي، لا انت لا هو لا انتوما بونطا انا وحدي، معايا داوي ما نتمشى بيهم فوق الماء، عندكم لهجه مزعجة ندير راب خلاص بالدارجة، العشرة عندها ماليها صافي 4 سنين déjà، رد الوهر الماضي هذا كيما تبغي سميها، يقولوا اللي يقولوا محارب بشكيمات، نلعب في الدوري المحترف مشي بين الرابطات، entourage وين تلقى ناس classe متراطيش الصلاة، تونس اللي دعموا نشيطات، كل يوم convoqué la brigade بريدي اللعب كور واعطي اللامة، بغاو يدمروا الشعب بغاو يقطعوا علينا النعمة، تالبنا سواد السعد كي كاين والسعد كاين راحة كي تلعب، عندك ما تشوف وتسمع خويا تمني تبغي الصح، ندوز هذا باش ضرب النح تا واحد ما يستاهل وتا واحد ما يصلح، عندك تطيح في الفخ الناس تداويك وتجرح، غير انسى تفرح ترقد تخمم كي تصبح عليها نكميني تصرع، رد قلبي مشي مع وليدي ياو ياو سيدي ربي استر عقايبي، خاطر هضروا في الغيبي ويقولوا حرايبي، كحنا ليماج دير الكوراج لو كان الزهر ماما توجور تجيني ضربه من قرايبي، والعربي عطاني في الشل الكايبي، قالت لي انا جالك نبيع حدايدي، بدل بيزاج انا وياك في شط البحر. لا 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 ماما ماما فرنسا جدة جدة تركي بنت عمي اسبانيولي. المهم انا مخلط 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 مخلط. يو يو comment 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 comment. بارك علينا. فاصل اشهاري من الطراز الرفيع. تحياتي. حتى كان جدك قطراني ماشي كوزا نوسترا كما قالت الاغنية. حتى كان جدك من جاي من قبرص ولا اليونان ماشي كوزا نوسترا. دابا خويا يعقوب حاول ديما تتفادى ديك المقدمة، فهمتي؟ جدك كذا هي اللي كتعطيك يعني بدون هذيك المقدمة. ضرب لي ال compte ال signal صافي. لا خذ نصيحة من عند خوك، خذ نصيحة من عند ديما طايحة. تتفادى هذيك المقدمة مداخله. يا ودي راه يا ودي ديري ليهم حتى حنايا كونطاج على قد الاسبوع راه ما يضربوا. لا ولكن الى حيدت هذيك انا كضحكنا يا يعقوب، كتكون ما بيك ما عليك كتبان ليا طحتي من ال bâtiment. معليش معليش خويا يعقوب راه التيك توك كيعتبرك كتشخصن، فهمتي؟ انت كتقول ولد كذا ولد هادي كتشخصن، حددتي ال personne ودرتي من وراها يعني درتي سبب والمسبب. كيبقى واش كيمشي كيدير لك signal على قبل داكشي اللي وما يمكنش عاوتاني كل مرة تبقى انت اللي غتضرر، ماشي حنايا خويا، ماشي مشكل. وليت تلبس casque يعقوب. هي وجهه نظر، هي وجهه نظر، ولكن انا تنكون انا هكا داير اللي تيكون الرخص. ولكن راه حنا تادابطينا خويا العزيز. دابا اسمعوا، دابا انا كنتسنى هذه المرحلة هذه وطرحتها من زمان، قلت شحال المغاربة مازال غادي يعطيو وقت لهاد الناس في النقاش ويطلعوهم ويوصلوا لطنزانيا. نهار توصلوا لطنزانيا غتلقاوني انا معاكم، انا هو الاول. سيروا، حنا قرابين، ماشي بعاد. غادي يولي مسكين طنزانيا هي اللي كاينه مع الناس. لا لاحظتيها الشيء بهذا الاسلوب باش غاديين مزيان حنا في التيك توك اخويا يعقوب الشيخ. راه هذا الشيء رغم الاحتياطات وكنقولوا كنتسناو يعني الكمال من الله سبحانه وتعالى، يعني باش نبقاو غاديين زوينين وفي نفس الوقت كنوصلوا الاسئلة كنبقاو حاضرين. فرغول صافي، ملي كيتحشر في الزاوية خصك تشدو تعصر منه ديك الزويته ديال كيما قبيلة بدا كيقول لك كيدير دور الضحية. بدا كيبقبق ويشقشق ويفقفق. صافي هادشي اللي بغينا. ما هو اصلا اش تشرح ليه، هو ما تشرح ليه جمجمه فارغة. جمجمه فارغة لدرجة بانه في ديك فاش دخلوا الجمهورية في الشنطة ودار ديك الحركة وداك المغرب مع داك المغربي ردوها انتصار. انت يا مخوط والدين دبرت درتي الكارثة وسوقتي على انتصار، وهذه قاعدة عندهم، الهزيمة تيسوقوها كانتصار. واليوم تنعاود ناكدها، اللعبة انتهت، لعبه بيدق شمال افريقيا، مقاطعه الموروثة على الاستعمار سالات، وضيعوا الفرصة، ضيعوا الفرصة للرجوع على الاقل لانقاذ ما يمكن انقاذه. والما المغرب فاش مد لهم المغرب قال لهم اجي لا غالب ولا مغلوب، ضيعوها. السلام عليكم. اذا هذاك اللي قالت اليد الممدوده، ولا غالب ولا مغلوب. لا غالب ولا مغلوب. هذا صافي راه ملي شي شوف ملي قالت حفظ ماء الوجه، حفظ ماء، واش فاهمين حنا شنو ما معنى حفظ ماء الوجه ولا حنا كنتكلموا عربية فصحى ولا واش الخطاب ديال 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 الملوك تيكون غا جيبها فم وقول؟ لا، راه كلام تيكون كلام معروف، كلام موزون يحاكي الحاضر. الله يرحمه، وكيضرب الحساب للمستقبل. حفظ ماء وجه من الخرائر. اذا وصلنا. واش فرنسا غتفكر تحفظ لهم الماء الوجه ديالهم؟ لا. اذا شنو كاين؟ اجي لا غالب ولا مغلوب، اجي وما بغيتيش مشات بركب. كما قال عمي تبون، يا عليه التران يدبر في الصباط مزيان، راه عشوائي ما غتفتح ما والو. لا غادي نمشي اخويا للقهوة، ما مساليش انا. يلا انا واحد نص ساعة بحال ما هكا انا نعمر وتنشوف هاماتولوجي واش قبلوا فيها الطعن. الا تقبلوا نديروا شي. لا راه غيقبلوك، راه قبلوا لي الطعن. كنت في هذا ال contenu طلعتي معايا قبيلة. لا ماشي هذا، طلعت معاك في وحتى هذا صاحبي، هذا هو اللي ولا انت. حنا طحنا كاملين، طحت بوحدي انا جاتني 30. ايوا راه في وحبس راه عندنا فين كنقول لكم اخويا. اش درت انا قبيلة فاش طلعت عندك هذيك قلت لها ثقبت شنقريحه. لا خصنا formation. والله يا خويا خصنا formation صراحة. تا ودي شوف formation هي عندك انت، ما في اللي كنقصف ولا ابالي ما تنطيحش. صاحبي راه انت شوف، راه انت شوف انت. ايوا والى اللقاء. الله يحفظك اخويا يعقوب. غتكونوا لا انت شوف عمر. شي دابا انا جربتها، شي لا طلعت في هاماتولوجي وبقيت معاك في ال guest مزيان، عرف راه السيمانة كاملة دايزه مزيان. الا دزت كنطلع مشيت عند برات السي جوجل، مشيت عند عبد الكريم، طلعت هادو كلهم ما عمرني طحت عندهم، كنجي انت عندك كنطيح في هاماتولوجي. حيت انا professeur de استدهان اخويا. واش زعما الا ما طحتش عرف بانه ال contrat خدام هاد الايامات مزيان. راه صاحبي انت راه شوف انت stage الاخر في الدريب. وانت شوف شو قبيلة بلاتي شو قبيلة شكون اللي طالب ليا guest، شو قبيلة شكون اللي طالب هي راه شفتهم. دابا بحال هاد الاسماء هادو يطلعوا يتناقشوا مثلا في النظر. اخويا وشوف اقسم لك يمينا، شي فاش كنتي فاتح قبيلة وطلعت عندك في هاماتولوجي قلت لا بلاتي نطلع بعشوائي وادي، ونقول لا ماشي مشكل نطلع عند خويا عمر في هاماتولوجي نبارطاجي ماشي هذا ولا نطيح. مرحبا خويا مرحبا. انا سديت لك المايك، ما سديت لك المايك لا والو، انا خليتك تتكلم. ما قلتش انا اش قلت، يلاه قلت جملة ما في والو، وانا هما يضربوني 3 ايام. اذا اخويا العزيز يعني ضرورة ملحة اننا نحاول ان نستعمل خطابا توافقيا مع منصة التيك توك. دابا انا عمر اش كندير؟ كنطلع عندك في هاماتولوجي على اساس نبارطاجي مع الاخوان على حساب ال guest، لانه ال compte ديال في هاماتولوجي ملي كنبارطاجي كيجيو الناس، فهمتيني؟ هذا هو الاساس. ما انا راه خاصني نبقى نطلع ديما بعشو الطنز العكري عشوائي. شوف اخويا العزيز فهاماتولوجي راه ولاو يجيو بلا ما تبارطاجي معاهم، ما تخافش. راه كيجيو، راه لقيتهم عندك، راه شفتهم انا كي دخلت لقيتهم عندك. باقي ما بارطاجيتش معاك. راه عرفت. اخواني احبائي. لا راه كي شوف راه كي طلعت انا قلت لك ناري راه ها هما كاينين ها هما ما كنشوفهم ما عارفين. ولا دابا شنو السر في هذا الشيء او علاش؟ هو السر اخويا راه وجهناهم. ولماذا؟ انا كيكونوا عندي في دوبامين في راسك. دوبامين، انا دوبامين تيكونوا عندي حيت نهار جاو عندك انت وطلعوا لك السطح كان ديك الساعة انا دوبامين معرض الايامات الاولى ديال الدهيل. قبيلة حضرتي ال live ديال الوطن؟ لا لا راه ما مساليش، راه الوطني تبارك الله. راه شكون اللي كان كيتفرج؟ ما كاين القرايديه، ما كاين الراضي وليكي. لا لا الوطني واعر صاحبي، الوطني غادي ندي عند الوطني غادي نقول تخيل وانا modérateur. هي راه عرفت، راه قلنا ليه البارح، قلنا على ما قلتش ليه فاش قلت ليه دير الدراري modérateur باش يقادوا معاك الكاس. داك الشيء اللي كنديرو معاه. لا مزيان مزيان، انا يعطيني modérateur نبقى لتحت ونقي ليه ونقاد ليه وهذه الشيء اللي بغيناه خويا. الوطني كنعتبرو من الناس اللي موسوعة تاريخ الجزائر من 62 فارس المغربي حتى العشريه، فهمتي؟ انسان خاصو يطلع للمنصه ديال الشرعي حتى هو يعطي الكلمة ديالو ويولي مرجع. اللي بغى يهضر على هذاك الشيء راه مرجع هو وفارس برافو الخوت. هادو ناس احسن منا حنايا في هذا الشيء ديال التاريخ الجزائر من 62 الفوق. بطبيعة الحال اخويا كنفتخروا بهم وبطبيعة الحال. يعني انا دائما انادي باش ان المغاربة يكون عندهم تخصصات. بحال دابا تقول لي 62 انت من 54 حتى لدابا الوطني وفارس. فارس ارى ليا الحركة فهمتيني؟ الحركة اعطي الفارس. الوطني في كل شيء صراحة، راه من 54 راه حافظ تاريخ الجزائر وكيفاش داز هذا وكيفاش خرج هذا وكيفاش اغتالوا هذا، تبارك الله. وهاد الناس انا ما يمكنش انا غادي يكون هو تيهضر وانا نقاطعه، لا يعقل، حيت انا عارفه احسن مني في هذيك ال période. ما يمكنش يكون يهضر فارس على الحركة وغادي نقاطعه انا، لا فارس احسن منا في هذا الشيء. اذا هاد الامور هي اللي خص تولي عندها ثقافة ديال المغاربة، انه لكل فهمت الرجل المناسب في ال guest المناسب في الموضوع المناسب. متفق معاك، نوزعوا المجهودات ديالنا وفي نفس الوقت نحافظوا على واللي عنده مع الوثيقة. بحال دابا ايدنا وغادي يجبد لك الوثيقة تكون تهضر دغيا يجبد لك داك الشيء اللي كتهضر عليه. دابا شوف ال team المغربي هكا خصو يكون يتعاود الصوت حيت كنتحرك انا نسد. واش فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ يعني فريق متكامل. ضروري رمشه دابا تلقى عنده شي حاجة، يعني شي حاجة قلقات. داكشي علاش انا ال moral عندي صراحة بغيت نمشي نشوف كيفاش قصتو وكذا. شكون؟ درون؟ لا لا الدرون كيبان لي هاد الايامات ما عرفت مالو. لا راه خدام مع ديك غريلو. مغاطس في غريلو. راه فتحنا live انا وياه البارح. يا سلام. غريلا كنت وتا privé انا وياه. Privé. لا مخلي غريلا اللي لا دابا هو شوف انا فاهمه. دابا الدرون نهار كيلقى شي حاجة فاش يتلاها كيغطس فيها. بحال عقلتي فاش بدا الدهين ديك الساعة هو كان مريض، ها جا هو يبان ليه الدهين ويبان لك مغطوس في الدهين. اييه دابا كاين علاش لاقي راحته، فهمت؟ خليه وهو تبارك الله اللي كيبدع، ترى واحد الابداع صاحبي هذيك غريلا، ترى فنانة تهضر مقطع ديال زعما بحال شي مغنيه نيت معروفة كتغني، ماشي هو كيدخل دوك الكلمات الزوينين. واو ترى تفرويحه ديال مزيان تفرويحه ديال الضحك انا وياه. جاب لي الله باش يطلع الدوبامين وخليه. ولكن انا كنشجعو هو ما كيشجعني. وغبر علينا راه هو بالعيد ما عرفت مالو معاه صاحبي. بالعيد بقى تطلع الكاز ديال بالعيد داك النهار صيفط لي عمرو ما طلع ليه. ديك النهار صيفط لي message يا ودي حل واخا بالعيد وانا نبقى نضحك فيه صافي بالعيد. يلا سير هما سير اخا الله يسخر. يلا تنتلاقاو واحد شوية نبارطاجي معاك. يلا سلام. سلام درون تحياتي. بوجنيبه. نعم، الله يحفظكم الاخوان. يلا حتى شوية عاوتاني ونعاودو شي live، شي compte اخر. مال هادشي؟ شنو قال لك؟ ما ضربوا والو الصباح. يلا غيبداو، يلا كيفيقوا. ستيتو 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 ستيتو. خرج شوف خالد غنخدم هكا فيني بيه ما حتى رجع بروش. راه كاين واحد متر 89 غتخلطوهم ابو حدا، راه بوحده هادي متر 89 راه بوحده. هو التيسير التقييد هذا نحن مقيدون يا إخوان. واجد للروبلة عربي برهوش فيني ضارب دوبلة نشوف دروة غوش باقي على صامي شوبرا خلي الدعوة لوش في المحافل الكبرى كرابين وكرتوش عربوش نديروها كونترا دابا عروش ماشي لاكوزا نوسترا يا جوج وما جوج عيط نوري بلا بولا ندي 10 في لاطوش سي جينيتيك الاورا كاع طرشين ما نسمعوش في 200 في قد الذاكرة كيتي على زونطو سي بي بوب ولا اميره لافي ولا لاشون المهم كاين لابون وبوزي مع ميك كوراسون عياني بني ادم حط شاري في الامازون وصبحيات مدابل كيميمي شفتك من البريري نتوغل كيري بيري نتبغل بالاميري نفريق اموري على السريع كشي يلحقني في سريري ما يغلطوش اخي واني كشيري انا مشي سيري رد القلبي مشي بوايدي هكا نقول 17 كل شيء. هضروا في الغيبي ويقولوا حرايبي كحلة ليماج دير الكوراج كان الزهر ماما توجور تجيني ضربة من قرايبي والعربي طاني في الشل الكايبي قالت لي انا جالك نبيع حدايدي بدا بيزاج انا وياك في شط البحر ها لالا يا لالا ماما يا لالا مع هاد القوم تلاقى تروح وتعدي نيفر باك داون لا بغا كاع العالم ضدي شكون فيكم من ردي نخمم حط يدي على خدي لا انت لا هو لا انتوما بونطا انا وحدي معايا داوي ما نتمشى بيهم فوق الماء عندكم لهجه مزعجة ندير راب خلاص بالدارجة العشرة عندهم ماليها صافي 4 سنين ديجا رد الوهر الماضي هذا كيما تبغي سميها يقولوا اللي يقولوا محارب بالشكيمات طلعت الدوري المحترف ماشي بين الرابطات كنت راسي تلقى الى اللقاء. اسمحوا لنا اللي طالبين جالس.